السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا وصلنا للاسبوع تقويم تثبيت ودعم. غادي نشوفوا ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، يعني تقويم وتثبيت لونفيرونمون. هنايا سومين 25. المهم لوبجيكتيف اللي هو الهدف. يعني من بعد ما غادي تقرا هذا الشيء هذا كامل باش خصك تخرج شنو خصك تكون كتعرف. يعني في اخر الحصه هذا الشيء هذه خصك تكون كتعرف ايدونتيفي، يعني تحدد ليغ وتقرا ان تكست، واحد النص اللي هو ديسكريبتيف وصفي. عندنا واحد النص وصفي خصك تعرفيه انت واش وصفي ولا حكائي ولا هادي، يعني تقدر تميزيه من بين النصوص. يعني ما يقولك حدد نوعيه النص، خصك تعرفيه انت راه وصفي وتعرف كيفاش تقراه. يعني هذا هو الهدف ديال اللي خص يكون عند التلميذ في اخر الحصه. غادي نشوفوا دابا تكست ديفالياسيون، يعني نص ديال التقويم و لو فو. نقراوه في الاول قراءه يعني سريعه بدون ما نشرحوا حتى الاخير، وعاد نبقاو نشرحوا كلمه كلمه. صافي. لو فو. Le feu. Le plus grave danger qui peut menacer une forêt est sans doute le feu. Quand un incendie se déclare dans une forêt, il s'attaque d'abord et petit à petit aux feuilles mortes qui jonchent le sol. Puis les flammes grossissent et deviennent immenses. Il dévore les arbres sans pitié. Le feu brûle tout sur son passage et laisse échapper de gros nuages de fumée noire qui s'envolent vers le ciel. Le feu est souvent dû à une bêtise de certaines personnes. Il oubliait par exemple d'éteindre les dernières brises d'un feu de camp après une journée de pique-nique dans la forêt. Heureusement, il y a aussi des gens de bonne volonté qui appellent les pompiers et qui se mobilisent pour éteindre le feu ou au moins freiner sa progression. Si les pompiers n'arrivent pas à temps, le feu peut laisser derrière lui un paysage désolant de cendres grises et de troncs noirs. غادي نحاولوا دابا نقراو كلمه كلمه ونشرحوها جمله ولا كلمه. المهم هو نشرحوا النص ونفهموا علاش كيضر. لو فو، النار. لو فو هي العافيه اولا النار. لو بلي غراف دونجي كي بو موناسي ان فوري. لو بلي غراف دونجي هو الخطر الكبير اولا الخطر الكبير الذي يهدد الغابات. ساندوت هو بدون شك النار والعافيه. Quand un incendie عندما حريق se déclare يعني يندلع واحد الحريق dans une forêt واحد الغابة، il s'attaque d'abord يعني كيهاجم في بادئ الأمر، يعني كيبدا في البداية de petit à petit شوية بشوية aux feuilles mortes، دوك النباتات اليابسة، هذيك اللي كتكون ناشفة يابسة حيت ما فيهاش الماء، باغي كتكون سهلة في الحريق، عكس هذيك اللي كتكون خضراء كيكون باقي فيها الماء وبالتالي يصعب حرقها. ولكن حتى هي ملي كتكون العافيه كبيره ولا اللي كتحرق. قلنا مورت كي جورج التي تغطي لو سول، التربه، يعني هذوك الوراق اليابسين اللي كيكونوا منضطرين في التربه على الارض. بوي لي فلام غروسيس، ثم داك اللهيب تيكبر، اي دوفيان ايمونس ويصبح متكاتف وكبير. il dévore les arbres sans pitié، يعني هنايا يلتهم اولا كيقصدوا بها يحرق جميع يلتهم لي زاربر، جميع الاشجار بدون رحمه، sans pitié. Le feu brûle tout sur son passage. النار تحرق كل داكشي اللي كيجي في الطريق ديالها. et laisse échapper du gros nuage de fumée noire، وكتخلي من وراها واحد nuage سحابه de fumée ديال الدخان الاسود qui s'envole vers le ciel، كيطير الى السماء. le feu est souvent dû à une bêtise، قال لك النار غالبا ما تنتج على واحد البيتيز، واحد اللامبالاه اولا واحد البساله ديال سيغتان بيرسون، يعني ماشي ناس اللي ما كيهتموش ولا هادي. سيغتان بيرسون، بعض الاشخاص يوبليي، يعني كينساو باغ اكزومبل كينساو باش يطفيو لي ديرنيير داك اللهيب ولا الشراره ديال
النار ملي كيكونوا دان فو دو كامب ابري ان جورني دو بيكنيك، ملي كيمشيو يديروا واحد البيكنيك، واحد الخرجه، وكيشعلوا العافيه، كينساو مثلا هذيك الشرارات الاخيره ما كتطفيوهمش وكيمشيو كيخليوها، ثم هذيك الشراره تبدا تحرق لنا كما قلنا الاوراق اليابسه، وكتبدا تكبر شويه بشويه دون لا فوري في الغابه. هي اوغوزمون لحسن الحظ اليا اوسي دي جون، هناك ايضا بعض الاشخاص دو بون فولونتي اللي عندهم اراده جيده، كي ابيل لي بومبيي اللي سميتهم رجال الاطفاء، رجال الاطفاء، اي كي سو موبيليز ويتحركون بور ايتاندر باش يطفيو le feu ou au moins freiner sa progression، باش يطفيو العافيه او على الاقل يفرانيو يحبسوا سا بروغريسيون، يعني الانتشار ديالها، ما يخليوهاش مثلا تبقى غادا كتنتشر وكتحرق في داك الشيء. قال لك هنا سي لي بومبيي ناريف با اتون، يعني الا ما جاوش هاد رجال الاطفاء في الوقت المناسب، لو فو بو ليسي ديغيغ لوي، ممكن هاد العافيه تخلي من موراها ان بيزاج ديزولون، واحد المنظر اللي هو مؤسف ولا محزن، دو سوندر غريز، يعني من الرماد، هذاك الصندوق هما بقايا ديال النار الرماديه، اي دو ترونك نوار، وبعد كلهم جذوع ديال الشجره، وبعض جذوع الشجره اللي هما سوداء نوار. هذا كان كل ما يخص يعني قراءه النص وفهمه. دابا غادي نشوفوا ندوزو نشوفوا جو ريبون او كيستيون، غادي نجاوبوا على الاسئله اونتور سو كي فغي، يعني لي فغي غادي هما قال لك اونتوريو عليها. انا درت علامه مهم، قال لك واش هذا التكست هو بويم واش هو قصيده لا ماشي قصيده، ان ريسيفي شي واحد كيحكي لنا شي قصه اللي هي حقيقيه وعاشها، لا هنا تيوصف لك كيفاش كيكون الحريق وهذه، يعني هنايا قال لك هنايا اونتور، هنا نسيت درت علامه، يعني ندير اونتور هو ندير له دائره. المهم هذا هو الجواب الصحيح، و اون ديسكريبسيون، واحد الوصف ديال واحد المنظر او واحد. ثم قال كيل دونجي موناس لا فوري، شنو هو الخطر الذي يهدد الغابات؟ ها هو قال لك لو بلي غراف دونجي كي موناس لي فوري، اون فوري هو لو فو، هو لو فو. ها هو كتبناها لو بلي غراف دونجي كي موناس اون فوري اي لو فو، هو النار. هنايا قال لك لو بلي غراف دونجي، الخطر الاكبر الذي يهدد الغابات هو النار العافيه. كومون لو فو ساتاكتيل لا فوري، كيفاش هاد العافيه كتاتاكي لنا الغابه، كيفاش كتبدا تحرق الغابه؟ قلنا ببدء الامر elle s'attaque d'abord et petit à petit aux feuilles mortes qui jonchent le sol. كتبدا في بدء الامر غير من هذوك دوك قلنا الاوراق اليابسه اللي كتكون منتشره على الارض، ثم كتبدا شويه بشويه وغادي كتكبر. ها هو السؤال الجواب. il s'attaque d'abord les petites de petit à petit les feuilles mortes qui jonchent le sol. ندوزو نشوفوا السؤال الرابع. قال لك اكوا يدي سوفون ان انسوندي دون لا فوري، قال لك على ماذا ينتج، كيفاش كتنتج هذيك الحريق في الغابه، يعني غالبا شكون اللي كيسبب حرائق الغابات؟ هي قلنا لانسوندي دو ان بيتوز، تنتج عن واحد البساله ديال ولا واحد اللامبالاه ديال بعض الاشخاص الغير المسؤولين. الاشخاص غير مسؤولين هما اللي كيتسببوا في هذه الحرائق، كيديروا شي جيست اللي هو خايب، ولا كيخليو شي حاجه، ولا كينساو شي حاجه ولا هذه، وتما كتندلع كيندلع الحريق. قال لك غوليف لونطونيم دو اليمي، هاد اليمي هي الشعاله. عجبتني لونطونيم ديالها، لونطونيم هو الضد، قلنا لونطونيم هي الكلمات ضدها. قال لك لونطونيم داليمي اي ها هي كاينه إيتاندر. هي قلنا إيتاندر هما رجال المطافئ كيقوموا قال لك كيسو موبيليز بوغ هايا بوغ إيتاندر، باش يطفيو. هنايا اليمي هي اشعله، ثم اطفاء هي إيتاندر العكس ديالها. غادي دابا ندوزو نشوفو جو دي بيان، يعني خصني نقول جيدا، جو لي بيان لي سيلاب، غنقرا مزيان هاد لي سيلاب هادو. قال لك لو فو إيسو vont dû à une. Le feu issue vont dû à une bêtise de certaines personnes. Elles هنا كنديرو لا ليزون كنربطو. ils oublient par exemple d'éteindre les dernières prises. يعني هنا كتقرا هاد العلامات اللي مدايرين لك، يعني كتقرا لي سيلاب بحال العلامات اللي معلم لك.
Je lis bien les mots. أقرأ جيدا الكلمات. Menacer. Incendie. Menacer هي هددة. Incendie هو حريق. Se déclare يعني كينتشر أو كيديكلار كيبدا ولا كيديكلاري كيعلم ولا. Feuille أوراق. Mort أوراق ميتة أو يابسة ما بقاش فيها هذيك المادة الخضراء. جوش يعني تنتشر أو لا مغطى أو تنتشر يعني منتشرة هنا وهناك. غروسيس يعني تتضخم أو تتكبر. سانفول يعني تتطاير. سموبيليز تتحرك. سموبيليز. بيزاج ديزولون منظر مؤسف أو لا يؤسف له. ثم غادي نشوفوا دابا جو لي بيان لي فراز. أقرأ جيدا هذه الكلمات. هما الغرض عندهم بهاد لي ليزون خصك تبقى ديرهم. Quand un incendie se déclare dans une forêt, il s'attaque d'abord et petit à petit aux feuilles mortes qui jonchent le sol. Puis les flammes grossissent et deviennent immenses. Quand un incendie عندما واحد الحريق se déclare كيبدا dans une في واحد الغابة. Il s'attaque d'abord يهاجم أولا وشيئا فشيئا petit à petit aux feuilles mortes الأوراق الميتة أو اليابسة qui jonchent le sol التي تتناثر على الأرض. puis les flammes grossissent ثم هذاك اللهب تكبر grossissent et devient immense ويصبح يعني كبير ومتكاثف. يعني هذا هو كان كل ما يخص صفحة 159. نتلاقاو في فيديو جديد.